لا لا يا الملاحات يا عمري توجور فابوري يلي قلبي يا واد فهد لافاتي ان شاء الله فيك دوري ديرو رافولي في كل مكان معاك يا الملاحات يا عمري توجور فابوري يلي قلبي يا واد. بلال لا ابري بريسك قولوا 20 طون ملي رحت ليازما بلال عاود ولا النهت لا بريمير سيزون تاعو يسيب روحو فينال. كيفاش راهو عايش بلال هاد لا بيريود هادي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه نرحب بكم هنا في لوساندي وين سي فري جي كيتي النهد en 95 عاودت بوندون 20 طون رحت ليسما ماتنو عاود وليت للنهد ابري 20 طون الباركور وين كان مليح وين رانا في ناس سي حاجه كيما نقولوا حاجه مليحه سورتو لا بوبولاسيون تاع لوساندي والانصار ديالهم والكلوب اون جينيرال بالمسؤولين تاعو بالشبان تاعو بما فيه كاع الكلوب هذا ان شاء الله يا ربي كيما نقولوا واحد يقدرنا باش يهدي الكاس هذه لنصر حسين داي. بلال شوفوا واش هي الحاجه اللي جبتوها تا يوسف تا بوزيدي يعني في زوج ولاد الكلاب ولاد بون سي فري ماشي غير هنا في لوساندي يقولوا باللي في زوج من ستاف تكنيك من لوساندي يقول لك باللي احنا ما نقولوش يعني من لوساندي اللي عندهم هذيك الحراره وكذا باسكو لا ماجوريتي تاع لي جوار ماشي هنا ننتدبوا اللاعبين نصر حسين داي مي حنا نخلقوا لهم هذيك الحيويه نخلقوا لهم هذيك كما يسموها لا غرينطا وين اللاعبين يلعبوا بها باش يحققوا نتائج ايجابيه. بلال هذيك لا غرينطا كيفاش تجي كيفاش توصلها كيفاش توصل الميساج للجوار كيفاش بون شاك اونترينور كيفاش يلحق الميساج تاعو اللاعبين وين حنا سي فري حنا نقولوا يعني هي الحراره وكيما نقولوا حنا واحد يلعب بالقلب منايا صاصي مغروسه عند اللاعب هو اللي تكون عنده هذه وبليمو تاع المدرب بيتو وين تزيد تعطيه الشجاعه والاخر يعرف المدرب كيفاش جميع المدرب يعرف كيفاش يبلاصي لي مو ديالو سورتو في لا رينيون تكنيك ولا في ما بين الشوطين. واش من نهار ديسيديتو باللي لاكوب اوبجيكتيف سي فري تروح لو موند اونتي بارتو يقول لك لاكوب ماشي اوبجيكتيف ويا لاكوب كي تبدا تمشي بارتي الويتيام فينال كاردو فينال وين تبدا اوبجيكتيف سي تو طافي نورمال كي تبدا التور الاولين سورتو لي زيكيب لتحت اللي يلعبوا لتحت وين يبداو لي تور بزاف وين ابارتي كار دو فينال تعرف باللي راك قريب تلحق الويتيام تلعب كار دومي سي 3 ماتش 4 ماتش وين تقول هذه لازم اون فا عليها 100% في لاكوب هذه وكيما كان الحال وين رانا دوكا في النهائي بور المومون النهائي راهو انجاز ابري 34 ما كناش ان شاء الله يعني تكون هذه تكون واحد أموا ياخذ الكأس في هذه ابري 34 ملي راحوا الفينال و 37 ملي خداو الكأس الأولى والأخيرة اللي خداوها في 79. وين كان بلال نهار دات لي النهد لاكوب؟ جيتي جان كنت صغير 7 سي با كنت في الدار ما تشفاش باللي بالك تروح للصاد؟ لا ساطون داك الوقت 7 79 80 ما يروحوش للصاد لا 7 8 كنت في عمري 7 جيتي جان يعني نشوفوا باللي النهد دوكا
لحقت فينال كما يقولوا نيمبورت كال ايكيب تطمع تدي فينال، كون كازار طاح ديربي الجيروا يعني. وي ديربي الجيروا، حنا نقولوا الديربي توجور في الشامبيونا. وين لا كوب دالجيري سي فري فينال ديربي اونتر دو كلوب من الجي، مي توجور يتير ريست توجور ان فينال كوب دالجيري. يا با اون ايكيب فافوريت ولا منا ما كاينش وحده تروح قال عندها بورسونتاج منا، كاين بورسونتاج 50-50. تروح 50-50. نشوفوا نهضة العام مع مولودية ربحتوهم وي في لالي في الروتور 0-0. كان ماتش سيري، كان ماتش شويه مزير. كاين لا ديفيرونس اونتر ديربي في الشامبيونا والديربي نو المعطيات تتبدل باسكو في الديربي اون شامبيونا اون بو تيرميني ماتش نيل، مي في لا كوب دالجيري اون بو با تيرميني ماتش نيل، ميم 120 مينيت ماتش نيل تروح ضربات ترجيح. تما توجور كاين واحد اللي راح ياخذ الكاس، سي سا اون فينال. و اون فينال سي با شامبيونا، سي une autre compétition. Championnat c'est championnat, la coupe c'est la coupe. بلال، انت لعبت لي فينال كوم جوار، ديت لي تيتر تاع شامبيونا، زادت لك كانت لك لوكازيون في 2013 مع الياسما كوم اونترينور جوا مع كوربيس اللي تاني لعبت فينال وربحته. دوكا الناس كامل راهي تقول بلي بلال سي لوكازيون باش تاني يزيد يديها نوتر تيتر، وسورتو مع ليكيب اللي تربى فيها. سوات هذه هي الحاجه الامنيه وين عاودت وليت نصر حسين داي. يعني لو كان ديو تيتر صرا كيما نقولوا فورميدا بور موا، سورتو بور لا بوبولاسيون لي سيبورتور تاع نصر حسين داي. وي سي فري جي كوني يعني في لا كارير تاعي، سورتو ما نهضروش على برا، وين نهضروا هنايا في اتحاد العاصمه وين خديت سوا كو او سوا شامبيونا. ان شاء الله بوركوا با مع الرجوع تاعي نصر حسين داي ان شاء الله تكون في الفينال هذه، تكون من جهتنا ان شاء الله الكاس هذه. بلال ابريل 4 و 5 مع ليسما كوم اونترينور ادجوان، كانت لك لوكازيون باش كنت اونترينور اون شيف في ديبي سيزون مع ليكيب تاع الاربعه. الناس واحد اخرين يقول لك بلي بلال ابريل 4 ما كانش يقبل اونترينور ادجوان اير ابار النهد. وي بوتيتر مي انا نقولوا الحاجه اللي نجم نعاون بها. موا جي با بريفيرونس ادجوان ولا اون شيف ولا جي با دو بريفيرونس. بون سي فري ابري كون جي تيرمين مي ديبلوم سي تو افي نورمال، مي الحاجه اللي راه نقولوا تولي النهد. وي سي فري النهد ما نجمش نقول لهم لا باسكو سي مون كلوب فورماتور من هنايا اللي زدت فيه في الحومه، ولا اللي نتلقيت روحي في لوساندي. ما نجمش نقول لهم لا ما عندي حتى مشكل في هذه. ابري اون اكسبيريونس مع امل الاربعاء وين كانت ليا بينيفيك، عاودت وليت نصر حسين داي. بور المومون نترمي لا سيزون ان شاء الله، نترمي لا سيزون بيان افيك ان تيتر ان شاء الله. تسمى ايور كنت قادر بالك تقول لا باسكو بالك ما تكون لكش لوكازيون كيما ليكيب تاعك بالك ما تخدمش بها بنفس الاراده والعزيمه. نقولوا بوتيت مي ما جاتنيش لوكازيون، ما نجمش نعرف، ما نجمش نعلم الغيب. وين جاتني هذه لوبورتينيتي تاع الناد تما ما كانش عندي حتى اشكال، وين قبلت سون بروبليم. بلا دوكا لو كان نهضروا على لي ديتاي باغ اكزومبل تاع لو ديربي، سي فري دوكا شاك فينال كيفاش تبريبارا، كيفاش تكون اسمها، كيفاش تكون لا بريباراسيون هاد لا فينال وفيزافي البروغرام تاع شامبيونا تاع كل مره كيفاش يكون، كيفاش كنتم بروغراميين وكيفاش تقلب البروغرام. سي فري وتكون بروغرامي حاجه ومن بعد تعاودوا لي حاجه، ومن بعد تعاودوا لي حاجه واحده اخرى، باسكو كنا راح نلعبوا ماردي ومن بعد ما نلعبوش، ومن بعد نلعبوا سا سي يا با دو بروبليم. مام حنا نديبلاسيو للصيف باش نلعبوا مقابله يعني افونسي 26
مول 26 صافي يدير جودي ان شاء الله واحد يدخل في لا فينال باسكو اون جوج ديمونش لو بريمي ان شاء الله يعني راح نحضروا كما ينبغي لهذا النهائي هذا. الى 3 بوان مع الاربعه كانوا مورالمون كانوا ملاح بزاف، سورتو بعثتوا كاع على لا زون روج اللي خلاتكم. وي حنا ما راناش نقولوا لا زون روج ولا وين رانا، حنا نقولوا اون فا غاني يعني ماكسيموم دو بوان بور اميليوري الكلاسمون تاعنا، سي سا البلوز امبورطون. بور اميليوري كلاسمون مي لو كان باغ اكزومبل فوبا كانت مع الاربعه ولا كانت كما يقولوا الامور تتغير؟ نو كانت عندنا 15 نقطه في اللعب، دوك خدينا 3 نقاط، مازال 12 بوان اون جو، ان شاء الله يعني واحد يدي الماكسيموم تاع النقاط باش واحد يحسن المرتبه تاعو. كوتي فيزيك مع السطيف. Ouais, pas de problème, on va gérer ça. C'est vrai, c'est la fin de saison, c'est pas seulement النهد ولا المولودية ولا السطيف ولا الحراش ولا كاع لي زيكيب، سي فان de saison, c'est tout à fait normal واحد يبدا لي باتري يعياو شوية، مي كاع نكونوا في مستوى واحد. اسكو vous avez suivi الديربي كما يقولوا ابري ما شفتوش اون ديريكت مي بالك شفت من بعد؟ وي عاودت شفت لحقت شوية في لا فان تاع دوزيام ميطون، مي عاودت شفتو. عاودت شفت الماتش كومبلي؟ عاودت شفت الماتش كومبلي، سي تو افي نورمال ان ديربي تعاود تشوف مام ولا كان جو سي با كاش ماتش نعاود نشوفوه. جوستومون نيمبورت كال ماتش كنت تشوفوه هذا كيفاش شفتوه كوم ديربي يعني سورتو باسكو اون جو كونتر المولودية فينال سي سا. تشوف او ميم طون تسوبرفيزي او ميم طون ليسما دو كوتي المولودية دو كوتي يعني. وي ليسما دو كوتي الاخر كوتي سي ان ديربي الجيروا توجور يعني فيه الحماس سواء لي سيبورتور سواء على ارضية الميدان. وين ابري 2-0 المولودية ايزون ريفوني في سكور من هنايا، وين خلصت المقابلة 2-2. واش شفت يعني شفت حوايج سورتو اون دوزيام ميطون المولودية ايزون ريبري شوية، عاودوا ولاو في الماتش. باسكو عاودوا ولاو في الماتش باسكو ماركاو دو بيت. افون الدوبيت كانوا طاحوا لهم دي زوكازيون لي. وي 1-0 طاحوا لهم دي زوكاسيون المولودية باش يعدلوا ما عدلوش، ابري 2-0 نجمو كيفاش يعدلوا النتيجة. بلال اسكو تتوقع بلي ديربي لا كوب راح يشبه شويه الديربي تاع شامبيونا ما بين المولودية يعني كيستيون تاع كيما نقولوا اورغانيزاسيون، كيستيون تاع الحضور الجماهيري؟ الحضور الجماهيري سي تو افي نورمال، سي اون فينال كوب دالجيري توجور يكون ستاد مينيموم يكون 50,000 مينيموم سا، بعد سي الماكسيموم سي بوكو دو سيبورتور تو باسكو سي اون فينال سي اون فيت. ان شاء الله يعني راح يكون باللي نقولوا باللي ماشي كيما شامبيونا، مي لي دو زيكيب ما راحش يغامروا نقولوا 100% باسكو سي اون فينال. ان شاء الله يعني واحد يحضر لها كما ينبغي باش نأديو مقابله كما ينبغي. بلا نشوفوا عندك دي جوار اللي كانوا معاك في ليسما دوكا راهم عندك في النهد، جوار كوم قاسمي. وش هو السر تاع العودة تاع جوار كيما هذا؟ لا وين لقى راحتو هنا في نصر الحسين دار، لقى راحتو بعد ما دار بجايه ليسما سيتيف جا نصر الحسين دار وين لقى راحتو، لقى يعني لونفيرونمون مليح وين راهو يأدي في موسم لاباس به، وين راهو افيك 12 بيت جو كروا 12 بيت وان شاء الله يزيد بوركوا با يسجل اهداف ان شاء الله في هاد لي 4 ماتش اللي بقاو ان شاء الله. نو لو بلوز امبورطون ماركينا في لا فينال ولا حبط ان شاء الله. بلال اسكو تشوف يعني جوار كيما بن عجيه ثاني لو ريتور تاعو ابري باساج افي طويل ثاني يعني كيما يقولوا ستان جوار اللي راهو يأدي في موسم يعني لاباس به مقبول؟ وي وين عاود نقولوا باللي صاسي بدا يدخلوا الفوتبول في راسو يعني في ليكسبيريونس تو مالغري ما نقولوا سي ان جان جوار،
مي افيك بوكو دو ماتش ايتو من هنايا واحد بدا يعرف كاسكو صافي يدير لو فوتبول ايتو. وي قلت لك على مهدي بن الجيه وين بدا يدخل له الفوتبول ان شاء الله يعاود يسقم روحو وكيما راه parmi les meilleurs entraîneurs اللي اكزيستاو سوا في فرنسا سوا اون اوروب وين رولون كوربيس اللي كوني كدا منا سي فري جاب حوايج سا مونتاليتي لونطريمون تاعو كومون لورغانيزاسيون اي تو ميم l'organisation sur le terrain تاع لي جوار اي تو comment il parle et tout منايا ça c'est très important pour un entraîneur qui veut démarrer sa carrière كيفاش يحفظ من عندها. تعلمت منه. سي نورمال شاك اونترينور اللي خدمت معاه ديت عليه حوايج. هو بالك مازالت لك علاقه معاه؟ عيط له هكذا ولا عيط؟ وي تو طون سابيل ميم كي كان في مونبيلي ولا راهو كي راهو في رانا نتعيطوا مام ولا ما تعيطناش نتهضروا بلي اس ام اس. يعني فوالا. اسكو عيط لك الحق كي شافك لحقت لا فينال؟ بور المومون مازال جو سي لا دانيير فوا اللي هضرت معاه دوك مازال يعني ما نحبش سيرتو كي يخسر ما نحبش نعيط له سي سا. حبيت الربا غير الربا. فيها العشق والمصيبة. لا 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 بلال انا هنا في مركز بن سيام كما يقولوا انا نشوفوا في هذا كما يقولوا الانفراستركتور هادو تاع ليكيب يعني مالغري كما يقولوا اندروا صغير بصح فيه كامل لي موان. وي وين الرئيس وفر قاعد امكانيات هذوما بعد ما كان انتفاضه. انا عرفتو نهار كان انتفاضه كنت صغير بديت هنايا سي تو طافي نورمال مي ما كانتش هاد البنيان كاع ما كانوش وين كانت الحاله كاع تيف هنايا كانت كان سطا تاع حومه نو سي با حومه تاع النهد مي كان تيف اون تيف من هنايا فنديرو ستابيليزي دوكا ولا سانتيتيك وين ولا صار الميسكيلاسيون هنايا كان لي فيستيال هنا لي فيستيال تحتها لي بيرو وين خدموا حاجه مليحه سورتو بور لا جيناس تاع ليكيب هنايا تاع لي جان تاع النهد. يعني نقدروا نقولوا هذا مع الزيوي مخفف لا بريسيون بارابور تاع لي جان تاع. وي بور المومون كاين الزيوي وكاين هذايا الزيوي بون بور كومبيتيسيون اوفيسيال. الزيوي لحد الان حنا ما نطينيناش تماك لي سينيور نطينيو سوا هنا سوا في الفاوت ولا في سان جويي. بون سي فري مخفف شويه كي تخدم هذايا صافي دير لا لي جان تاع النهد يونطرينيو هنايا فهمت. هذا هو اللي راهو مساعد الفريق يلعبوا تماك سي طافي نورمال ستاد اومولوغي الزيوي وهنايا هذا ستاد ماشي اومولوغي باسكو صغير تو تيران دونطرينمون وين يساعد بزاف وين ينحي بزاف المشاكل تاع التدريبات تاع الناس كي تروح برا ولا راهم يجوا هنا يتدربوا. بلال نشوفوا لندر وهذا اسكو يعني
كاين عفايس اللي قادرين مثلا كش تزيدوا هنايا ولا بالك سي جو سي با بتات بلي طار ولا تينجم يزيدوا حوايج هنايا بور المومون نكتفوا بهذا اللي راهو هنايا. ان شاء الله بوركوا با في لافونير بالك الرئيس يزيد يميليوري حوايج هنا ان شاء الله. ان شاء الله. لي سيبورتور واش يقولوا لكم برا واش هنا على الفينال على لي سيبورتور برا نيمبورت كال سيبورتور اللي يلحق الفينال نيمبورت كال ايكيب تلحق الفينال سيبورتور تاعي يقولوا جيبوا لنا لاكوب جيبوا لنا لاكوب ان شاء الله. هذه راهي كيما نقولوا انا قلت لك مقبلك حنا نقصروا صافي 37 اللي خداو الكاس خداوها الاولى الكلوب اللي خداوها اللي فرقاني اللي ماجا اللي مرسقان اللي الحوسي اللي لازازي اللي زرابي اللي تو خداوها. بوركوا با سيت اني ان شاء الله نتمنى من كل قلبي باش نهديو الكاس هذه للانصار نصر حسين دايو لا بوبيلاسيون تاع لوسان. شويه راهو اكسترا يعني مام شتا مام كذا. شوفوا راهي الخدمه تاعو كانت مليحه هذه المره يساعد على لا ماشي هذه المره ملي خدموه جديد هو بلوز امبيكاب تسمى يعطيه الصحه اللي خدمها تسمى كاين كاع العوامل اللي تنجم تخلي الفينال تنجح وتخلي اللاعب يكون مرتاح في التيران ما كاش بروبليم تاع لا بلوز من هنايا وين تيران امبيكاب اون ديري سانتيتيك مي هو غازون ناتورال. ان شاء الله نشوفوا سورتو فينال سيت اون فات وان شاء الله نشوفوا فوتبول سورتو الفوتبول نشوفوه سوا سور لو تيران لي جوا لي 22 اكتور سوا في لي غرادان نشوفوا ثاني يعني احتفال كبير ان شاء الله. بلا جينيرالمون لي فينال يتلعبوا على لي بتي ديتاي لا بلوبار دي طون نشوفوا ان بوت 1-1 0-0 يروحوا لي بيناتي كذا. كيفاش تتوقع يكون هذه المره؟ اسكو يكون لعب مفتوح اسكو يكون مغلوق اسكو يكون بور المومون دو زيكيب وين انا نقولوا سي ان ديربي فينال ديربي وين ما راحش يكون لعب مفتوح 100% سي تو طافي نورمال يكذب عليك كل فريق مام ولا المدربين في زوج يقول لك هيا نمشيو في زوج نروحوا لاطاك مي اللاعبين توجور محتفظين سا سي الفوتبول اتاكي مام كون ديفون ا 10 مام لو بريمي ديفونسور سي لاتاكون سا سي الفوتبول مودرن سا سي الفوتبول مودرن وين راهو يمشي هكذايا. ان شاء الله ماذا بينا احنا نتمناو تكون الروح الرياضيه وتكون يعني يشوفوا فوتبول تاع 90 دقيقه او 120 دقيقه يشوفوا فوتبول مليح ان شاء الله. بلا تسمى تراك تتوقع بلي بالك ما يكونوش لي بيت بزاف. جو سي با ما نجموش نتوقع الماتش مازال ما تلعبش مازال ما شفناش مازال الاخر مي راح تكون مقابله يعني صعيبه لزوج فرق يعني. راح تكون كيفاش تشوف الماتش تاع 3 بالنسبه لكم وبالنسبه للادفيرسير دو ماتش على الاكستيريور وسورتو مولوديا يعني راني نصير مام بي ديغاليتي يعني المولوديا راح تمشي لوهران تلعب احنا نمشيو للصيف نلعبوا يعني ما فيش مشكل. عندك ميركودي جودي فوندردي سامدي 4 ايام 5 ايام جور باش تلعب لا فينال يعني عندك الوقت الكافي باش تحضر المقابله بور لا ريكيبيراسيون مي بور سوا لا ريكيبيراسيون لا في كلش مي بور لو ريزولتا بور لو ريزولتا حنا رانا 36 نقطة نمشيو للصيف بوركوا با فير ان ريزولتا بون نمشيو الاز صافي نورمال ما نمشيوش باش راح نمشيو هكذاك برك نمشيو باش نديرو نتيجة ان شاء الله يعني ما من المولودية يمشيو للوهران باش يديرو نتيجة ان شاء الله يعني ابري الماتش هذا تاع الصيف واحد يدخل ديريكت في النهائي يعني باش يحضروهم 100%. اونكاو تكون ريزيلتا نيجاتيف كاين كيما نقولوا التاثير تاعها الصيف ولا ليكيب ادفيرس
لا لا ولا كان ما الصيف حنا نروحو نمشيو نديرو مقابله تاع بطوله، هذه ماهيش نهائي في الصيف، مقابله تاع بطوله نلعبوها، يعني نلعبوها 100% الاز 100%. ان شاء الله يعني نوليو حنا البليز امبورطون ما يكونوش عندنا لي سيسبوندي وما يكونوش عندنا اللاعبين بليسي ان شاء الله. بور ليكيب ادفيرس لو كانت تخسر يعني واش تشوف التاثير تاعها معنويا على من داك تهضر؟ على المولوديه؟ ما يهمنيش انا مولوديه تخسر ولا تربح، انا لو بليز امبورطون ليكيب ديالك. سي ليكيب تاعنا في الصيف والديمونش ان شاء الله، هذه هي لي بليز امبورطون. البليز امبورطون حنا ما نتبعوش لي ريزولطا تاع المولوديه كو. انصار اتحاد العاصمه واش راهم يقولوا لك؟ وي يعيطوا لي، كاع يعيطوا لي وكاع سي تو تافي نورمال، يتمناو لي نفوز بالكاس. يتمناو لك يفوز بالكاس. لو كان تفوز بالكاس راح تلعب سوبر كوب كونتر الياسما. كونتر الياسما فوالا ان شاء الله. ماذا بينا يعني نشكرهم على الدعم ديالهم انصار اتحاد العاصمه، وين شاك جور نتلقى دي كومونيكاسيون ولا يجوني لوساندي وين انا معاك وكذا منا مع نصر حسين داي. يا خويا هذا شرف ليا ما نساوش خيرك. ماشي يقولوا ما نساوش خيري، انا جي باسي 20 طون ليسما 15 اون طونك جوار الاخر، وين لا بروف تيفو تاع هاد المره وين داروا تصوير تيتو ان شاء الله. يعني توجور مريح لهم في الاذهان اتحاد العاصمه، مام هما توجور ما نسيتهمش وما نساوكش. ما نساهمش وعلى بالي ما ينساونيش. اخر كلمه قبل لا فينا. اخر كلمه يعني نشكر كاع من ساهم في هذا الباركور هذا اللي رانا فيه حنايا في النهائي. ان شاء الله ماذا بينا حنايا الامنيه تاعي هي تتحقق يعني بان تيتر افيك نصر حسين ده، يعني هما نهديو يعني اللي سيبورتور هذوما اللي راهم متعطشين للالقاب ولا اللقب، ان شاء الله نهديو لهم الكاس هذه. ونشكر كاع الناس اللي راهم التعاون في الفريق هذا. ماريا ديت معها تيتر نهار زادت. ماريا ديت معها دو تيتر نهار زادت، ديت معها كوب دالجيري وديت معها كوب عرب. بابا الله يرحمه نشفى نهار كان يقول لي سميها مربوحه، قلت له علاه؟ قال لي باسكو تربح عليها. بون الله يرحمه نتمنى له الرحمه. واش تحب نقول لك؟ الوالدين راحوا في زوج الله يرحمهم، جاتني ماريا واني مع الزوجه وماريا ان شاء الله تدوم حياه مليحه ان شاء الله. ان شاء الله تدي لها لاكوب ان شاء الله. كوكو الماريا ندي لها لاكوب ان شاء الله. كي نجيب لاكوب ان شاء الله نجيبها لها ان شاء الله. ان شاء الله. كنت صغير بديت هنايا تو طافي نورمال، مي ما كانتش هاد البنيان وهاد البنيان كاع ما كانوش، وين كانت الحاله كاع التيفا هنايا كان سطح تاع حومه. نو سي با حومه تاع النهد، مي كان تيف اون تيف من هنايا، فنديرو ستابيليزي دوكا ولا سانتيتيك، وين ولا صار الميسكيلاسيون هنايا، كاين لي فيستيال هنا لي فيستيال تحتا لي بيرو، وين خدموا حاجه مليحه سورتو بور لا جيناس تاع ليكيب هنايا تاع ليجان تاع النهد. يعني نقدروا نقولوا هذا مع الزيوي مخفف لا بريسيون بارابور تاع ليجان تاع. وي بور المومون كاين الزيوي وكاين هذايا الزيوي بون بور كومبيتيسيون اوفيسيال. الزيوي لحد الان حنا ما نطينيناش تماك لي سينيور، نطينيو سوا هنا سوا في الفاوت ولا في سان جويي. بون سي فري مخفف شويه كي تخدم هذايا صافي دير لا ليجان تاع النهدي يونطرينيو هنايا، فهمت؟ هذا هو اللي راهو مساعد الفريق يلعبوا تماك سي طافي نورمال. ستاد اومولوغي الزيوي، وهنايا هذا ستاد ماشي اومولوغي باسكو صغيريتو ما كاين تيران دونطرينمون وين يساعد بزاف، وين ينحي بزاف المشاكل تاع التدريبات تاع الناس كي تروح برا ولا راهم يجوا هنا يدربوا.
بلا نشوفوا هذا لندر وهذا اسكو يعني كاين عفايس اللي قادرين مثلا كش ما تزيدوا هنايا ولا بالك جو سي با بتات بلي طار ولا تينجم يزيدوا حوايج هنايا بور المومون نكتفوا بهذا اللي راهو هنايا. ان شاء الله بوركوا با في لافونير بالك الرايس يزيد يميليوري حوايج هنا ان شاء الله. ان شاء الله. بلا لي سيبورتور واش يقولوا لكم برا واش هنا على الفينال على لي سيبورتور برا نيمبورت كان سيبورتور اللي يلحق الفينال نيمبورت كان ليكيب تلحق الفينال سيبورتور تاعي يقولوا جيبوا لنا لاكوب جيبوا لنا لاكوب ان شاء الله. هذه راهي كيما نقولوا انا قلت لك مقبلك حنا نقصروا صافي 37 ملي خداو الكاس خداوها الاولى الكلوب اللي خداوها اللي فرقاني اللي ماجا اللي مرسقان اللي الحوسي اللي لازازي اللي زرابي اللي تو خداوها. بوركوا با سيت اني ان شاء الله نتمنى من كل قلبي باش نهديو الكاس هذه للانصار نصر حسين داي ولا بوبيلاسيون تاع لوسان. شويه راهو اكسترا يعني مام شتا مام كذا شوفوا راهي الخدمه تاعو كانت مليحه هذه المره يساعد على لا ماشي هذه المره ملي خدموه جديد هو بلوز امبيكاب تسمى يعطيه الصحه اللي خدمها تسمى كاين كاع العوامل اللي تنجم تخلي الفينال تنجح وتخلي اللاعب يكون مرتاح في التيران ما كاش بروبليم تاع لا بلوز من هنايا وين تيران امبيكاب اون ديري سانتيتيك مي هو غازون ناتورال. ان شاء الله نشوفوا سورتو فينال سيت اون فات وان شاء الله نشوفوا فوتبول سورتو الفوتبول نشوفوه سوا سور لو تيران لي جوار لي 22 اكتور سوا في لي غرادان نشوفوا ثاني يعني احتفال كبير ان شاء الله. بلا جينيرالمون لي فينال يتلعبوا على لي بتي ديتاي لا بلوبار دي طون نشوفوا ان بوت 1-1 0-0 يروحوا لي بينالتي كذا. كيفاش تتوقع يكون هذه المره؟ اسكو يكون لعب مفتوح اسكو يكون مغلوق اسكو يكون بور المومون دو زيكيب وين انا نقولوا سي ان ديربي فينال ديربي وين ما راحش يكون لعب مفتوح 100% سي تو طافي نورمال يكذب عليك كل فريق مام ولا المدربين في زوج يقول لك هيا نمشيو في زوجه نروحوا لاطاك مي اللاعبين توجور محتفظين سا سي الفوتبول اتاكي مام كون ديفون ا 10 مام لو بريمي ديفونسور سي لاتاكون سا سي الفوتبول. عندك في النهت جوار كوم قسمي وش هو السر تاع العوده تاع جوار كيما هذا؟ لا وين لقى راحته هنا في نصر حسين دار لقى راحته بعد ما دار بجايه لوسما سيتيف جانا نصر حسين داي وين لقى راحته لقى يعني لونفيرونمون مليح وين راهو يأدي في موسم لاباس به وين راهو افيك 12 بيت جو كروا 12 بيت وان شاء الله يزيد بوركوا با يسجل اهداف ان شاء الله في هاد لي 4 ماتش اللي بقاو ان شاء الله نو لو بلوز امبورطون ماركينا في لا فينال ولا حبط ان شاء الله. بلا اسكو تشوف يعني جوار كيما بن عجيه ثاني لو روتور تاعو ابري باساج افي طويل ثاني يعني كيما يقولوا ستان جوار اللي راهو يؤدي في موسم يعني لاباس به مقبول. وي وين عاود نقولوا باللي صاسي بدا يدخل الفوتبول في راسو يعني في ليكسبيريونس تو مالغري ما نقولوا سي ان جان جوار مي افيك بوكو دو ماتش تو من هنايا واحد بدا يعرف كاسك صافي يدير لو فوتبول تو. وي قلت لك انا مهدي بن عجيه وين بدا يدخل له الفوتبول ان شاء الله يعاود يسقم روحو وكيما راه parmi les meilleurs entraîneurs اللي اكزيستاو سوا فرنسا سوا اون اوروب وين رولون كوربيس اللي كوني قدامنا سي فري جاب حوايج سا
l'organisation sur le terrain تاع les joueurs et tout, comment ils parlent et tout منايا, ça c'est très important pour un entraîneur qui veut démarrer sa carrière كيفاش يحفظ من عنده. تعلمت منه. سي نورمال، شاك اونترينور اللي خدمت معاه ديت عليه حوايج. هو بالك ما زالت لك علاقه معاه؟ تعيط له هكذا ولا يعيط؟ وي تو طون سابيل ميم كي كان في مونبيلي ولا راهو كي راهو في رانا نتعيطوا مام ولا ما تعيطناش نتهضروا بلي اس ام اس. يعني فوالا. اسكو عيط لك كي شافك لحقت لا فينال؟ بور المومون مازال جو سي لا دانيير فوا اللي هضرت معاه دوك مازال يعني ما نحبش سيرتو كي يخسر ما نحبش نعيط له سي سا. حبيت الرتا غير الرتا. محبة فيها العشق تكون مصيبة. لا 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 بلال، انا هنا في مركز بن سيام كما يقولوا. انا نشوفوا في هذا كما يقولوا الانفراستركتور هادو تاع ليكيب، يعني مالغري كما يقولوا اندروا صغير بصح فيه كامل لي موان. وين الرئيس وفر قاعد امكانيات هذوما بعد ما كان انتفاضه. انا عرفتو نهار كان انتفاضه يا بلال. نقول بسم الله. ابري بريسك قولوا 20 طون ملي رحت ليازما، بلال عاود ولا للنهت لا بريمير سيزون تاعو يسيب روحو فينال. كيفاش راهو عايش بلال هاد لا بيريود هادي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه نرحب بكم هنا في لوساندي وين سي فري جي كيتي النهد en 95. عاودت بوندون 20 ans رحت ليسما. ماتنو عاود وليت للنهد ابري 20 ans. الباركور وين كان مليح وين رانا في ناس سي حاجه كيما نقولوا حاجه مليحه سورتو لا بوبولاسيون تاع لوساندي والانصار ديالهم والكلوب اون جينيرال بالمسؤولين تاعو بالشبان تاعو بما فيه كاع الكلوب هذا. ان شاء الله يا ربي كيما نقولوا واحد يقدرنا باش يهدي الكاس هذه لنصر حسين. بلال، شوفوا واش هي الحاجه اللي جبتوها تاو يوسف تاو بوزيتي، يعني في زوج ولاد الكلاب ولاد بون سي فري ماشي غير هنا في لوساندي يقولوا باللي في زوج من ستاف تكنيك من لوساندي يقول لك باللي احنا ما نقولوش يعني من لوساندي اللي عندهم هذيك الحراره وكذا باسكو لا ماجوريتي تاع لي جوار
ماشي هنا ننتدبوا اللاعبين نصر حسين داي، مي حنا نخلقوا لهم هذيك الحيويه، نخلقوا لهم هذيك كما يسموها لاغرينتا، وين اللاعبين يلعبوا بها باش يحققوا نتائج ايجابيه. بلال، هذيك لاغرينتا كيفاش تجي كيفاش توصلها، كيفاش توصل الميساج للجوار، كيفاش بون شاك اونترينور كيفاش يلحق الميساج تاعو اللاعبين، وين حنا سي فري حنا نقولوا يعني هي الحراره، وكما نقولوا حنا واحد يلعب بالقلب منايا صافي مغروسه عند اللاعب هو اللي تكون عنده هذه، وبليمو تاع المدرب بيتو وين تزيد تعطيه الشجاعه، والاخر يعرف المدرب كيفاش جميع المدرب يعرف كيفاش يبلاصي لي مو ديالو في سورتو في لا رينيون تكنيك ولا في ما بين الشوطين. واش من نهار ديسيديتو باللي لاكوب اوبجيكتيف سي فري تروح لو موند اونتي بارتو يقول لك لاكوب ماشي اوبجيكتيف، وهي لاكوب كي تبدا تمشي ابارتير الويتيام فينال كاردو فينال وين تبدا اوبجيكتيف سي تو طافي نورمال، كي تبدا التور الاولين سورتو لي زيكيب لتحت اللي يلعبوا لتحت وين يبداو لي تور بزاف، وين ابارتي د كار دو فينال تعرف باللي راك قريب تلحق الويتيام تلعب كار دومي سي 3 ماتش 4 ماتش وين تقول هذه لازم اون با عليها 100% في لاكوب هذه، وكما كان الحال وين رانا دوكا في النهائي بور المومون النهائي راهو انجاز ابري 34 ما كناش ان شاء الله يعني تكون هذه تكون واحد أموا ياخذ الكأس في هذه ابري 34 ملي راحوا الفينال، و 37 ملي خداو الكأس الأولى والأخيرة اللي خداوها في 79. وين كان بلال نهار دارت لي النهض لاكوب؟ جيتي جان كنت صغير 7 سي با كنت في الدار. ما كيفاش باللي بالك بديت تروح للصاد؟ لا 7 داك الوقت 7 79 80 ما يروحوش للصاد، لا 7 8 كنت في عمري 7 جيتي جان. يعني نشوفوا باللي النهض دوكا لحقت فينال، كما يقولوا نيمبورت كال ايكيب تطمع تدي فينال، كون بازار طاح ديربي الجيروا يعني. وي ديربي الجيروا حنا نقولوا ديربي توجور في الشامبيونا، وين لا كوب دالجيري سي فري فينال ديربي اونتر دو كلوب من الجي، مي توجور يتير ريست توجور ان فينال كوب دالجيري، يا با اون ايكيب فافوري، لا منا ما كاينش وحده تروح قال عندها بورسونتاج منا، كاين بورسونتاج 50-50 تروح 50-50. نشوفوا النهضة تلعب مع مولودية ربحتوهم وين في لالي في الروتور 0-0، كان ماتش سيري، كان ماتش شويه مزير. كاين لا ديفيرونس اونتر الديربي في الشامبيونا والديربي نو المعطيات تتبدل باسكو في الديربي اون شامبيونا اون بو تيرميني ماتش نيل، مي في لاكوب دالجيري اون بو با تيرميني ماتش نيل، ميم 120 مينيت ماتش نيل تروح ضربات الترجيح، تما توجور كاين واحد اللي راح ياخذ الكاس، سي سا اون فينال، وين فينال سي با شامبيونا، سي نوتر une autre compétition. Championnat c'est championnat, la coupe c'est la coupe. بلال، انت لعبت لي فينال كوم جوار، ديت لي تيتر تاع شامبيونا، زادت لك كانت لك لوكازيون في 2013 مع الياس مع كومونترينور جوا مع كوربيس اللي تاني لعبت فينال وربحته. دوكا الناس كامرا تقول بلي بلال سي لوكازيون باش تاني يزيد يديها نوتر تيتر، وسورتو مع ليكيب اللي تربى فيها. سوات هذه هي الحاجه الامنيه وين عاودت وليت نصر حسين داير، يعني لو كان ديو تيتر صرا كيما نقولوا فورميدا بور موا، سورتو بور لا بوبولاسيون لي سيبورتور تاع نصر حسين داير،
وي سي فري جي كوني يعني في لاكارير تاعي سورتو ما نهضروش على برا وين نهضروا هنايا في اتحاد العاصمه وين خديت سوا كو او سوا شامبيونا ان شاء الله بوركوا با مع الرجوع تاعي نصر حسين داي ان شاء الله تكون في الفينال هذه تكون من جهتنا ان شاء الله الكاس هذه. بلال ابري 4 و 5 مع ليسما كوم اونترينور ادجوان كانت لك لوكازيون باش كنت اونترينور اون شيف في ديبي سيزون مع ليكيب تاع الاربعه. الناس واحد اخرين يقول لك باللي بلال ابري الاربعه ما كانش يقبل اونترينور ادجوان اير ابار النهد. وي بوتيتر مي انا نقولوا الحاجه اللي نجم نعاون بها موا جي با بريفيرونس ادجوان ولا اون شيف ولا جي با دو بريفيرونس. بون سي فري ابري كون جي تيرمين مي ديبلوم سي تو افي نورمال مي الحاجه اللي راه نقولوا تولي النهد وي سي فري النهد ما نجمش نقول لهم لا باسكو سي مون كلوب فورماتور من هنايا اللي زدت فيه في الحومه ولا اللي نتلقيت روحي في لوساندي ما نجمش نقول لهم لا ما عندي حتى مشكل في هذه. ابري اون اكسبيريونس مع امل الاربعاء اللي كانت ليا بينيفيك عاودت وليت نصر حسين داي بور المومون نترمي لا سيزون ان شاء الله نترمي لا سيزون بيان افيك ان تيتر ان شاء الله. تسمى ايور كنت قادر بالك تقول لا باسكو بالك ما تكون لكش لوكازيون كيما ليكيب تاعك بالك ما تخدمش بها بنفس الاراده والعزيمه. نقولوا بوتيت مي ما جاتنيش لوكازيون ما نجمش نعرف ما نجمش نعلم الغيب وين جاتني هذه لوبورتينيتي تاع الناد تما ما كانش عندي حتى اشكال وين قبلت سون بروبليم. بلال دوكا لو كان نهضروا على لي ديتاي باغ اكزومبل تاع لو ديربي سي فري دوكا شاك فينال كيفاش تبريبارا كيفاش تكون اسمها كيفاش تكون لا بريباراسيون لهاد لا فينال وفيزافي البروغرام تاع الشامبيونا تاع كل مره كيفاش يكون كيفاش كنتم بروغراميين وكيفاش تقلب البروغرام. سي فري وتكون بروغرامي حاجه ومن بعد تعاودوا لي حاجه ومن بعد تعاودوا لي حاجه واحده اخرى باسكو كنا راح نلعبوا ماردي ومن بعد ما نلعبوش ومن بعد نلعبوا سا سي با دو بروبليم. مام حنا نديبلاسيو للصيف باش نلعبوا مقابله يعني افونسي 26 مول 26 صافي يدير جودي ان شاء الله واحد يدخل في لا فينال باسكو اون جوج ديمونش لو بريمي ان شاء الله يعني راح نحضروا كما ينبغي لهذا النهائي هذا. الى 3 بوان مع الاربعه كانوا مورالمون كانوا ملاح بزاف سورتو بعثوا كاع لا زون روج اللي خلاتكم. وي حنا ما راناش نقولوا لا زون روج ولا وين رانا حنا نقولوا اون فا غاني يعني ماكسيموم دو بوان بور اميليوري الكلاسمون تاعنا سي سا البلوز امبورطون. بور اميليوري الكلاسمون مي لو كان باغ اكزومبل فوبا كانت مع الاربعه ولا كانت كما يقولوا الامور تتغير؟ نو كانت عندنا 15 نقطه في اللعب دوك خدينا 3 نقاط مازال 12 بوان اون جو ان شاء الله يعني واحد يدي الماكسيموم تاع النقاط باش واحد يحسن المرتبه تاعو. كوتي فيزيك مع الصيف وي با دو بروبليم اون فا جيري سا سي فري سي لا فان دو سيزون سي با سيرمون النهد ولا المولوديه ولا السطيف ولا الحراش ولا كاع لي زيكيب سي فان دو سيزون سي تو افي نورمال واحد يبدا لي باتري يعياو شويه مي كاع نكونوا في مستوى واحد. اسكو vous avez suivi الديربي كما يقولوا ابري ما شفتوش اون ديريكت مي بالك شفت من بعد؟ وي عاودت شفت لحقت شويه في لافان تاع دوزيام لي طون مي عاودت شفتو. عاودت شفت الماتش كومبلي؟ عاودت شفت الماتش كومبلي سي تو افي نورمال ان ديربي تعاود تشوف مام ولا كان جو سي با كاش ماتش نعاود نشوفوه. جوستومون نيمبورت كال ماتش كنت تشوفوه هذا كيفاش شفتوه كوم ديربي يعني سورتو باسكو اون جو كونتر المولوديه فينال سي سا. تشوف او ميم طون تسوبرفيزي او ميم طون ليسما دو كوتي المولوديه دو كوتي يعني. وي ليسما دو كوتي الاخر كوتي سي ان ديربي الجيروا توجور
يعني فيه الحماس سواء لي سيبورتور سواء على ارضيه الميدان. وين ابري 2-0 المولوديه ايزون ريفوني في السكور من هنايا، وين خلصت المقابله 2-2. وشفت يعني شفت حوايج سورتو اون دوزيام ميطون مولوديه ايزون ريبري شويه. عاودوا ولاو في فوالا الماتش. باسكو عاودوا ولاو في الماتش باسكو ماركاو دو بيت. افون دو بيت كانوا طاحوا لهم دي زوكازيون اللي وي 1-0 طاحوا لهم لي زوكاسيون المولوديه باش يعدلوا ما عدلوش. ابري 2-0 نجمو كيفاش يعدلوا النتيجه. بلال اسكو توقع بلي ديربي لا كوب راح يشبه شويه الديربي تاع الشامبيون ما بين المولوديه يعني في كيستيون تاع كيما نقولوا اورغانيزاسيون كيستيون تاع الحضور الجماهيري. الحضور الجماهيري سي تو افي نورمال. سي اون فينال كوب دالجيري توجور يكون ستاد مينيموم يكون 50,000 مينيموم صح. بعد سي الماكسيموم سي بوكو دو سيبورتور اي تو باسكو سي اون فينال سي اون فيت. ان شاء الله يعني راح يكون باللي نقولوا باللي ماشي كيما الشامبيونا مي لي دو زيكيب ما راحش يغامروا نقولوا 100% باسكو سي اون فينال. ان شاء الله يعني واحد يحضر لها كما ينبغي باش نأديو مقابله كما ينبغي. بلا نشوفوا عندك دي جوار اللي كانوا معاك في ليسما دوكا راهم